Bonjour, une autre fois. Aujourd'hui, on va parler les applications de la propagation de la lumière. Donc, on a déjà vu que la lumière elle se propage selon des lignes droites, rectilignes et au moins خطوط مستقيمة. Alors, aujourd'hui, on va faire quelques applications du principe de la propagation rectiligne de la lumière. La première application, c'est la chambre noire. Donc on va parler de la chambre noire. La chambre noire اللي هي العلبة المظلمة اللي هي كنتو كتصاوبوها قبل كتكون يا اما من الخشب وكيكون فيها لو بابي كالك ولا اونسوغ من وراء تنديرو فيها واحد الثقب. اذا عقدتو ملي كنديرو نشوفو فيها كنلاحظو بانها كتعطيني واحد الصورة او داكشي كيهرب كيتقلبو ليا. الوغ السبب اللي كيخلي داك الصورة مقلوبة غنشوفوه. دونك لا شومبر نوار هي واحد لابواط فيها واحد لوفيرتور هنايا، هادي اوفيرتور اللي هي فتحة صغيرة بزاف، وعندي هنايا واحد كنديرو اونسوغ اللي هو بابي كالك. علاش كنديروه؟ لانه باش كيعطيني غير شي حاجة شفافة شوية. هاد البابي كالك هذا نقدر نشبهو بواحد ليكرون اللي هي شاشة، نقدر نسميه كيلعب ليا الدور ديال ليكرون. ملي تنهضر على ليكرون غير الطرف ديال الثوب اللي كنصيفط شي حاجه مثلا شعاع ضوئي، اي حاجز بحال دابا الصبور نقدر نعطيو لها ايكرون فوقاش. مثلا جبت الداتا شو وصورت بروجيكتيت عليها شي حاجه وكتولي ايكرون اللي هي شاشه. دونك في هذه الحاله ليكرون عندي اللي هي الشاشه اللي كنشوف فيها النتيجه هي هذه. دونك اللي كنشوف فيها الصور وداكشي هي هاد لو بابي كالك. في هذه الحاله خلاص من الداخل كاين فراغ وكلها مظلمه، دونك تسمى لا شومبر نوار. Donc le principe باش كتخدم هادي هو لو برانسيب ديال لا بروباغاسيون ريكتيليني دو لا لوميير. دونك الا اعتبرنا واحد مثلا ان سورس ليمينو جسم شمعة مثلا شاعلة، دونك هذا سي ان سورس ليمينو بريمير، ونقدروا نعتبروا حتى ان سورس ليمينو اللي هو سكوندير يعني مضوي بشي حاجه. دونك ناخذوا حاجه مضويه، المهم سي ان سورس دو لوميير. دونك عندي منبع ديال الضوء. اش كيطرا؟ دونك حنا غنكتفيو فقط بالحدود ديال هذا الجسم ديالي. في الحدود ديال الجسم ديالي غنعتبر ان حيتاش كاينين الاشعه ديال الضوئيه، كاين شعاع ضوئي غيجي هكا لان الضوء في المحيط ديالي كينتشر في جميع الاتجاهات في خطوط مستقيميه. كاين واحد اخر غيمشي بحال هكا، كاين واحد اخر غيمشي بحال هكا، كاين واحد اخر غيمشي بحال هكا. المهم كاين بزاف ديال الاشعه الضوئيه اللي غتنتشر ليا في خطوط مستقيميه. حنايا في هاد التجربه ديالنا غنكتفي فقط بالشعاع اللي غدوز من هنا وتدخل ليا في الثقب، لانه هاد البلاصه اوباك وهاد البلاصه اللي هو الثقب راه كيخلي ان الضوء يمر. بالتالي هذا جسم معتم وهذا واحد الجسم اللي هو باين وكيخلي ان شفاف، كيخلي ان الضوء يمر الى الداخل. اذا قلنا المبدا اللي غنعتمدو هو المبدا ديال الانتشار المستقيم للضوء. اذا واحد لو غيون ليمينو اللي غيجيني من هنايا نورمالمون هادشي راه بمسطره. الشعاع الاول غينقل معاه هاد الجزء ديال الصوره، غيمشي مباشره مع هاد الثقب. دونك غنجيب مسطره غنحاول نربط هذا مع هادي مباشره ونكمل. بما انه كيمشي في خط مستقيم في وسط شفاف ومتجانس، في هاد الحاله عندي الشمعه ديالي بحال هكا. هنا عندي هنايا في هاد لوكا الجزء الاول ديال الصوره ديالي غيتنقل هنايا اللي هو هاد الشمع. كذلك شعاع اخر غيخرج من هنايا، شعاع اخر غيخرج من هنايا، شعاع اخر غيخرج من هنايا. دونك الاشعه غادا وكتمشي كتطلع. عاوتاني هذا غيبدا يخرج من هنايا ويمشي بخط مستقيمي، بالتالي غيعطيني واحد الصوره اللي هي هكا. دونك هذا هو الثقب غينقل معاه الجزء ديال الشمعه. دونك في التالي الى لاحظنا مزيان هذا الجزء اللي كان في الاسفل غيولي عندي في الاعلى، وهذا البلاصه اللي كانت في الاعلى غتولي عندي في الاسفل. غنلاحظ على هنايا فوق هاد ليكرون هادي اللي هو لو بابي كالك غنلاحظ واحد الصوره. جميع النقط ديال الجسم غترسل ليا شعاع ضوئي اللي هو شعاع مستقيمي غيمشي في هذا الثقب هذا وغيعطيني الصوره ديال الجزء اللي ينقل معاه. كل جزء شعاع ضوئي كينقل معاه جزء من الصوره حتى كتكون ليا الصوره كامله هنايا. وفي التالي غنلاحظ واحد الصوره هنايا الا كان هذا مثلا الطول ديالو ا بي غيعطيني واحد الصوره جديده اللي هي هنايا ا بريم بي بريم. الصوره ديال ا هي ا بريم والصوره ديال بي بي بريم. الا لاحظنا ا بي
كتشوف الفوق و A prime B prime il est renversé. Donc la chambre noire هي واحد لا chambre اللي كتعطيني il donne une image كيقول لك مثلا quelles sont les caractéristiques de l'image que donne la chambre noire. Donc la chambre noire elle donne une image, ici on l'a appelée A prime B prime, une image A prime B prime renversée. علاش قلنا parce qu'on a appliqué le principe de la propagation rectiligne de la lumière et on a trouvé que tout point il porte avec lui une image, donc A كتعطيني A prime الى اخره، بالتالي كيعطي واحد ليماج رونفيرسي. دونك هاد ليماج هادي يقدر مثلا A prime B prime تساوي لي A B، يقدر في واحد الحالات ان A prime B prime تكون كبر من A B، او اللي يقدر تكون هادي صغر من هادي. دونك كاين بزاف د العوامل اللي كيتحكموا ليا في فاش تيتحكموا ليا في الطول ديال A prime B prime. دونك لا غروندور ولا لا طاي ديال ليماج، هاد لا طاي ديال ليماج شنو اللي كيتحكم فيها؟ elle dépend de quoi? La taille de l'image elle dépend تتعلق باش elle dépend de اول حاجه. لاحظوا معايا مزيان، هذا الجسم كان عندي هنايا، الا جاب الله جبتو هنايا نعتبر شمعه اخرى. دونك شنو بدلت جي شونجي لا ديستونس، هذه هي لا ديستونس entre l'ouverture et هذا هو لو سورس ولا لو كور ديالي سورس ليمينو ولا لو كور سورس ليمينو. دونك لاحظوا معايا مزيان، الا بدلت المكان غنجيب الشمعه دابا هي هذه، ملي غنجي نمثل الشعاع الاولاني غيهبط هكا، الشعاع الثاني غيهبط هكا، دونك الاولاني غيعطيني هذه. غنلاحظوا مزيان كل ما قربنا، دونك كل ما كانت لا ديستونس ما بين لوفيرتور و لو كور ديالي صغيره، كل ما كانت التصويره A prime B prime كبيره. دونك l'image devient plus grand si la distance entre le corps et l'ouverture diminue. ما كل ما لا ديستونس il augmente، دونك تتبدل عندي هاد كيتبدل عندي كيولي عندي ليماج بلي بوتي. نفترضوا مثلا هادي فيكس، نبقاو نتحكموا في هادي، غنلاحظوا بانه كل ما بعدنا هاد الاشعه غادا كطول. الوغ كل ما بعدنا لا ديستونس ما بينياش ما بين ليكرون و لوفيرتور، يعني كاينه لا ديستونس المسافه ما بين الشاشه وهاد الفتحه، كاينه المسافه ما بين الفتحه والجسم. دونك الا كبرت هاد المسافه مثلا هادي دي وهادي دي بريم، كل ما كانت دي بريم كبيره كل ما كانت ليماج اللي كنحصل عليها كبيره، كل ما كانت المسافه ما بين دي و لوفيرتور صغيره كل ما كانت ليماج كبيره. الوغ هادو هما اللي كيعطيوني بزاف تيسولوك تيقولك شنو هما لي بروبريتي ديال هاد ليماج اللي كنعطيو. دونك اول بروبريتي هو واحد ليماج رونفيرسي تقدر تكون بوتي ولا بلو غرون كو لو هنايا. دونك هادي بروميير ابليكاسيون ديال la propagation rectiligne de la lumière. Donc on va parler d'autres applications. Parmi ces applications, qu'il y a les ombres. Donc on va parler des ombres. Donc 5 les ombres. Donc pour parler d'un nombre, on doit tout d'abord définir deux types de sources. Donc on va parler des sources ponctuelles. Nous avons un source ponctuelle et source non ponctuelle. ناخذ مثال لي سورس بونكتيل بحال مثلا اعتبرنا الليزر، عنده كيعطينا واحد الشعاع ضوئي لدرجه ان داك الشعاع الضوئي نقدر نعتبروه كنقطه ملي كنضربوه في الحيط ولا هذا. دونك مثلا اعتبرنا الليزر بحال هكا نقدر نعتبروه سورس بونكتيل، كيعطيني شعاع رقيق بزاف، واحد الحزمه ضوئيه اللي هي جد رقيقه لدرجه اننا نقدر نحسبوهم كشعاع واحد. المصباح نقدر نعتبروه نون بونكتيل، دونك مثلا ناخذ المصباح كنلقى بانه كيشتت ليا الاشعه الضوئيه. دونك اي منبع ضوئي كيشتت ليا الاشعه الضوئيه راه نون بونكتيل الاغلبيه ديالهم، واللي تيعطيني شعاع ضوئي رقيق نقدر نعتبروه كنقطه دونك هو بونكتيل. دونك نبداو باول حاجه، ناخذ مثلا واحد كره نحطو قدامها واحد الشاشه هنايا. دونك هذه كره وهذه شاشه
الشاشه اللي هي واحد التوبيض فقط باش نلاحظوا. غنجيبو واحد السورس بونكتييل. دونك في الحاله الاولانيه ناخذ لو سورس، هاد لا سورس بونكتييل فوالا بونكتييل. عندي هنايا لا سورس بونكتييل اللي عندي في الاول. شنو غدير ليا؟ تعطيني واحد الحزمه ضوئيه رقيقه. دونك اللي تيهمني كنعرف بان هاد الحزمه الضوئيه بطبيعه الحال راه غتضوي ليا هنا في جميع الاتجاهات. انا غنكتفي بشعاعين، الشعاع اللي غيدوز من هنا والشعاع اللي غيدوز من هنايا فقط في الحدود ديال الكره. دونك غنصيفط شعاع ضوئي. ملي غنصيفط الشعاع الضوئي لهنايا وعاوتاني هذا غنصيفط ليه شعاع ضوئي مستقيمي. دونك كنعرف بان الشعاع الضوئي ديال لي غايون ليمينو كيمشيو ليا سولون دي دروات ريكتيليني، يعني كيمشيو بالخطوط المستقيميه. دونك انا مثلتهم. هاد الكره بما انني حطيتها قدام هاد لا سورس بونكتيل ما غتخليش ان الشعاع الضوئي يدوز ليا، غتخلي لي غير واحد البلاصه اللي غتضوى. بحال مثلا الا مشى ليا شعاع اخر من هنايا هاد البلاصه غنلاحظ بانها ياش دونك سيتي زون اللي هي منطقه اكليغي فيها الضوء، لان هذه ما كاين حتى شي حاجز اللي غيحبس ليا الضوء باش يوصل لهاد البلاصه. كذلك هاد البلاصه الا خرج ليا شعاع بحال هكا هاد البلاصه غنلقاها مضويه. البلاصه اللي ما غنلقاش مضويه هي البلاصه اللي كتحبسها ليا الكره، اللي هي هاد البلاصه. هاد لا زون كلها غنلقى فيها واحد الشكل اللي هو الشكل الدائري. هذا كيتسمى لا زون اللي فيها لومبغ. دونك سا سي لومبغ. وهاد البلاصه بطبيعه الحال حتى هي سيتين زون اكليغي. ياك دونك ملي غندرس هادي غنشوف هاد الكريه غنلاحظ بانه الجهه دونك لا كوتي اللي مواليه لا سورس ديالي فيها ليكليراج. دونك حتى هي هاد لا زون ديال الكره سيتي زون اكليري. وهاد النص هادي غنلقى بانها فيها الظلام. الوغ كيفاش نقدر نميز بيناتهم؟ حتى هذا ظل اومبر. دونك الفرق بيناتهم عندنا الظل هنا وعندنا الظل هنا. جوج ديال كاين الظل كاين الظل خاص. دونك كاين لومبر كاين لومبر بروبر. اومبر بروبر اي لومبر. لومبر هو هذا ولومبر بروبر هو هذاك اللي كيكون فوق الكره النيت. دونك سي لومبر بروبر. الوغ قلنا بانه الا خديت اون سورس بونكتيل ضويت بها واحد الجسم، هذا الجسم ماشي شفاف، سي ان كور اوباك. هذه اون بال اوباك معتمه باش انها ما تسمح ليا بمرور الضوء. غنلاحظ بانه الا حطيت واحد الطرف ديال الثوب او واحد الشاشه هنايا واحد ليكرون غنلاحظ بانه تكونت عليها واحد البقعه سوداء. هاد البقعه السوداء هي لومبر. وفي الفوق غنلاحظ بان الجنوبه شي جهات راه مضويين اما واحد الجهه ما مضوياش. دونك هادو مضويين، هاد الجهه فيها الظلام اللي هي لومبر. الضوء ديال هادي ايضا الا جيت لهاد الكره اللي هي هاد لابال هادي غنلاحظ بانه النص اللي موالي لا سورس ديالي فيها ليكليراج، اما النص الثاني اللي موالي الجهه الاخرى بحال كوكب الارض النص كتلقاه مضوي النص الاخر مكتلقاش فيه الشمس كتلقى فيه الظلام. دونك هادي بالنسبه لي زومبر. لومبر الاولاني اللي هو خدمناه بلا سورس بونكتيل. غناخدو لوكا الثاني اللي غنخدمو فيه باش لا سورس لون بونكتيل. دونك الا خدينا السورس لون بونكتيل فين غيكون الفرق؟ الفرق فقط غيكون في الشكل والطريقه ديال باش غنرسمها. دونك هنايا نعتبر مثلا عندي واحد لا سورس بونكتيل بمعنى ان لوفيرتور ديالها كبيره بزاف كتخلي بزاف ديال الاشياء يدوزو. دونك نعتبر واحد ليكرون هنايا الشاشه كنعترضو فقط الطريق. دونك الشعاع الاول غيدوز، الشعاع الثاني غيدوز، وغيكون شعاع اخر غيدوز من هنايا وشعاع اخر غيدوز من هنايا. دونك نعتبرو الكره ديالنا بحال هكا. دونك الشعاع الاولاني غيدي معاه واحد الجزء، الشعاع الثاني غيدو معاه الجزء، هذا غيدي معاه شي حاجه وهذا غيدي معاه. دونك غنلاحظوا بزاف بالنسبه لهنايا البلاصه اللي في الوسط اللي كيعطيها اللي كنضويها النيشان كتعطيني واحد الظل تري فونسي
يعني هذا كحل بزاف. وغنلاحظ بان هاد الكره ولا هاد المنطقه السوداء دايره بها واحد البلاصه رماديه شويه، بحال قلنا هي مضويه ما مضوياش، اما هذه فيها الظلام بزاف، هذه رماديه شويه يعني غادي بالتدرج، بحال قلنا هذه الكحوله غادي كتدرج ليا لتحت. وغنلاحظوا بان هاد البلاصه هذه فيها سيتي زون ايكليغي اللي هي منطقه فيها الضوء، وهذه حتى هي اون زون ايكليغي. اما هذه لا، هاد البلاصه وهاد البلاصه لا. دونك بالنسبه لهاد البلاصه وهاد البلاصه، هذه اللي فيها الظلام بزاف هي لومبر، هذا الظل ديال هاد الكره. كذلك هنايا هادي شنو هو؟ هذا الظل ولكن هو مضوي شويه، دونك كيشبه الظل، بالعربيه هو شبيه الظل، شبه الظل اولا لو بينومبر. في هاد الحاله كيتسمى لو بينومبر. دونك لو بينومبر هو اللي تيكون لاصق في لومبر ديالي في ليكرون ديالي هنايا، دونك هو كيكون اللون اللي هو غري. الو كذلك على الكره، دونك الا جيت ندرس هاد الكره غنلاحظ بان فيها واحد البلاصه اللي هي ايكليغي، وغنلاحظ واحد البلاصه اللي هي كحله، وواحد البلاصه فيها شويه ديال الاضاءه. دونك هاد الكحوله غتمشي بالتدرج. دونك حتى هو هنايا عندي لومبر بروبر اي لو بينومبر بروبر، عندي ايضا لا زون ايكليغي. الوغ هذا هو الفرق ما بين لا سورس بونكتيي et la source non ponctuée. Donc la différence كاينه هنايا. بالنسبه لهاد لومبر اللي هو بونكتيي نون بونكتيي، لي زابليكاسيون ديالو فين كنشوفوهم بزاف؟ تنشوفوهم في ظاهره الكسوف والخسوف، باعتبار ان السولاي سي اون سورس نون بونكتيي، طبعا بان الشمس هي منبع ضوئي غير نقاطي، بمعنى كيصيفط ليا بزاف الاشعه. هذه الحاله غنلاحظوا بان الخسوف والكسوف لهم علاقه بهذه الظاهره هذه بالضبط. دونك كنلاحظوا بانه في بعض الاحيان تيكون عندنا واحد ليكليبس اللي هو توتال ولا نص، يعني عندنا خسوف كلي اولا كسوف كلي اولا كسوف جزئي. السبب ديالو هو الموقع ديال التواجد المعاين اولا داك لوبسيرفاتور اللي كيشوف ليا الظاهره. مثلا هنايا كان عندي واحد هنايا كتبان له كحوله والضوء، ولكن واحد اللي كاين هنايا يبقى يبان له غير الكحوله. نفس الشيء في المبدا ديالنا، غير بالنسبه للكسوف اللي هو ليكليبس، وبالنسبه للخسوف ليكليبس دو لا سولاي اي ليكليبس ديال لا لون. عندنا الكسوف والخسوف كيتبدلوا على حسب الموقع ديال لا بوزيسيون دو لا تير مع السولاي مع لا لون. الوغ غنمسح هاد البلاصه باش نشرح لكم لا ديفيرونس اونتر ليكليبس اي ديال السولاي اي ليكليبس ديال لا لون. هنايا قلنا بانه الا خدينا السورس بونكتيي لو ضوينا به واحد الجسم اللي هو اوباك، دونك تلاحظوا بانه عطاني واحد لومبر بروبر على هاد لو كور وعطاني واحد لومبر على ليكرون. هاد لومبر كذلك يقدر بعض الاحيان في بعض المراجع كاين اللي كيسميه لومبر بورتي، دونك سي لومبر بورتي. كذلك هنايا فوالا هذا هو لومبر بورتي، وهذا هو لومبر لو بينومبر. في هاد الحاله سي ان بينومبر تا هو بورتي، دونك اللي كيكون في ليكرون كيكون بورتي، وهذا سي لومبر بروبر او لو بينومبر بروبر. بالنسبه لهاد لا زون هادي ما بلا ما نشيرش ليها، هاد البلاصه هادي اللي هي كتكون مظلمه هادي هي سي لا زون دو لومبر بورتي. دونك هاد لا زون هي اللي كدير ليا معايا لومبر ديالي اللي هو لومبر بورتي اللي كيتحط هنايا، وهادي هي لا زون ديال نومبر ديال لومبر بورتي، وهادي ديال لو بينومبر بورتي. دونك سي تو بالنسبه للكسوف اي فوالا. on va passer à l'explication ديال الاخر. باش نهضروا على ليكليبس ديال لا لون اي ليكليبس ديال فوالا. بون ليكليبس اللي غنهضروا على ليكليبس، كاين جوج نوع ديال ليكليبس. كاين ليكليبس ديال السوليي ديال الشمس،
كاين ليكليبس ديال لا لون. دونك الفرق بيناتهم غنديرو هنايا باش نبينو لا ديفيرونس فين كاين بيناتهم. نبداو اول حاجه بليكليبس ديال السولاي. دونك باش يكون عندي ليكليبس خص يكون عندي لا لون مع السولاي مع لا تير، يكونوا كلهم هاد الثلاثه ريكتيليني. بمعنى يكونوا على لا ميم دغواط، يتواجدوا لي على نفس الخط. هذا هو الشرط الاساسي. بعدا يكون عندي هذا الشرط، ديك الساعه نهضر على الكسوف او الخسوف. خص القمر بمعنى الا اعتبرت هذا هو الارض، هذه هي الشمس اس، ونعتبر هذا هو القمر لا لون، وهذه هي لا تير لا تير. دونك ملي تيكونوا كاملين في نفس الاستقامه نقدر نهضر على ليكليبس. اما الا جا مثلا القمر هنايا ما عندوش نفس الاستقامه، الوغ هنايا ما نقدرش نهضر على ليكليبس اولا ليكليبس ديال لا لون ولا ديال السولاي. دونك غير الفرق، ليكليبس ديال السولاي كيكون عندي السولاي تيكون حدا هنايا ياش، تيكون حدا هنايا لا لون، و تتكون عندي لا تير. دونك نعتبروا بان السولاي هي اللي كتلعب ليا الدور ديال لا سورس. غير عندي هنايا هي السورس نون بونكتييل، دونك غير نقطي. طبيعه الحال غتجي عندي هنايا واحد الشعاع ضوئي غيدير ليا الصوره ديال هذا. بلاتي غنديروه مزيان. دونك هذا هو القمر، دونك هذا غيدير ليا جزء من الصوره لهاد الجهه، وعاوتاني شعاع ضوئي اخر ياخذ ليا عفوا باش نرسمو مزيان. دونك غندير هكا هكا، نعتبر هذه هي الارض، ونعتبر هذه القمر ديالي كاين في هاد الجهه. دونك هذه هي لا لون، هذه هي لا تير. دونك ملي يجي القمر اشعه الضوء اللي كتصيفط من طرف الشمس، كيجي القمر كيعترضها ليا. الناس اللي كيتواجدوا في هذه المنطقه بالضبط، دونك شنو غيتكون ليا الا عقلتو على قبيله داكشي شنو قبيله، بانه ملي تيكون عندي لا لون نقدر نعتبرو سي ان كورس ان كور اوباك. دونك ما كيخليش ان الضوء يمر لانه وسط معتم. بالتالي غنلاحظ بانه تكون لي هنا واحد اومبر كيفاش داير سي لومبر بورتي. هنايا غنلاحظ انه كاين لو بينومبر. طبيعه الحال بلاصه اخرى غنلقى فيها الشمس عادي. دابا حنايا باش ندرسو الكسوف، الناس لوبزيرفاتور، واحد لوبزيرفاتور اللي هو واحد المتفرج كاين في هاد لازون في هاد المنطقه بالضبط، شنو غيبان له؟ والو غتبان له كحوله رغم انه النهار والشمس كضرب هنايا في هاد الجهه. الوغ هنايا في هاد الحاله غتبقى يبان له ياش واحد ليكليبس اللي هو اكليبس توتال اللي هو كسوف كلي. علاش؟ الشمس كاينه هي غير مدركه عليه باش بهذا القمر اللي هو تيجي مع الظل الخاص ديالو كيتاح في هاد لازون في هاد البلاصه بالضبط. ولكن شي واحد ساكن هنايا غيبقى له بان له جزء ديال الكحوله وجزء ديال اش ديال الضوء. دونك تيكون عنده واحد ليكليبس اللي هو اكليبس بارسيل اللي هو جزئي. اما الناس اللي كاينين هنايا راه غتبان له الشمس عاديه. دونك الا ضواتو اشعه الشمس راه غيبان له عادي النهار، ما كاين لا كسوف لا والو. قلنا بانه باش يكون عندي الكسوف او لا ليكليبس ديال لو سولاي شنو خص يكون عندي؟ خص تكون عندي بعدا هنايا السولاي كيتبع لا لون لا تير، يكونوا على نفس الاستقامه. دونك يكونوا كلهم سيغ لا ميم دروات، وبهاد لوغد غادا سولاي ثم لا لون ثم يتبعوا لا تير. هنايا بالنسبه لا لون الا بغينا نعتبروا كيفاش داير الخسوف ديال القمر اللي هو خسوف بسيط ماشي شي حاجه اللي هي غريبه. دونك عندنا الشمس وعندنا دابا باش نفهمو مزيان هاد الخسوف كيطرا بالليل اما الكسوف كيطرا بالنهار. دونك عندي الارض
هذه هي سولي، هذه هي لا تير. الناس اللي غنعطيهم الاشعه ديال الضوء هنايا اش غيطرى لهم؟ والو، غيبقاو يشوفوا النهار. هادو اللي كاينين هادشي غيشوفوا النهار. القمر عندي في هذه الحاله خص يكون عندهم، قلنا باش يكون عندي ليكليبس خص يكون كلهم في لا ميم دغوات. دونك هذه سولاي، لا تير، لا لون. دابا لا لون عندي هنايا، هاد لا لون هادي غيضويها الشمس، غتضويها بالضوء ديال اشعه الضوء ديالها. تعرفوا بان لا لون واحد لا سورس اللي هي السورس ليمينو ولا سكوندير. قلنا بانها سكوندير علاش؟ لانها كتعكس اشعه الشمس. ملي غتجي اشعه الشمس غضرب في الارض، الارض هو الحاجز في هذه الحاله. دونك غتعطيني في الاول بعدا واحد الظل، عاود اشعه اخرى غتعطيني ظل اخر. بالتالي ملي غنجي نشوف القمر، بالنسبه للقمر القمر ما غيجينيش مضوي. كون كان هنايا غيضرب في اشعه الشمس غيضويها ليا، غيبان ليا ابيض. هنايا غيبقى يبان ليا بلون في شكل، يقدر يبان ليا كحل ولا احمر. علاش؟ لانني غطيت عليه ديك اشعه الشمس اللي كتجي. شكون اللي غطاها عليه؟ لا تير. هاد لا تير هادي غطات ليا عليه، بالتالي كيجي ليا في هذا. الا جاني هاد لا لون جات ليا في المنطقه ديال لو بينومبر بورتي اللي هو منطقه مضويه وفيها شويه ديال الظلام، غنلاحظ بانه عندي واحد ليكليبس ديال لا لون اللي هو بارسيال. ولكن الا جاب الله عندي في لو لومبر بورتي جا ليا لا لون في وسط هاد البلاصه الكحله بالضبط، يعني اللي كدير لك كحوله بزاف، راه غيبان ليا بانه كامل اللون ديالو تبدل، وغيبان ليا بانه عندي ليكليبس ديال لا لون اللي هو ليكليبس التوتال. دونك كما كنشوفوا في الصوره التاليه، راه عندي في الصوره على اليمين هي ديال ليكليبس ديال السولاي. الا لاحظتوا غتلاحظوا بان السولاي محطوطه قدامها لا لون، وداك لا لون كيغطي على واحد الجزء من الارض. في الجزء ديال الارض عندي منطقتين اللي هي رماديه بزاف ومنطقه كحله. المنطقه الكحله اللي هي قلنا بانها هي لومبر بورتي، او المنطقه الرماديه اللي كاينه في الجنب هي لو بينومبر بورتي. بالنسبه لون بورتي تيشوفوا ليكليبس توتال، وبالنسبه للاخرين تيشوفوا ليكليبس بارسيل. نفس الشيء اللي الصوره اللي كاينه على اليسار ديال لا لون، ليكليبس ديال لا لون كنلاحظوا بان عندي السولاي تابعه لا تير، ولا تير قدامها كاين لا لون. هاد لا لون هذا اللي هو جا ليا في لا زون ديال اش؟ لا زون ديال لومبر بورتي. دونك قلنا الا جا لا لون في لا زون ديال لومبر بورتي ما غيبقاش كيعكس داك الضوء ديال الشمس، بالتالي ما غيبانش مضيء. بالتالي كنقول بان عندي ليكليبس ديال لا لون. دونك سي تو بور سيت لوسون لا. نتمنى انكم فهمتوا. الا عندكم شي اشكال غتلقاو الدرس مكتوب والصور اسفل هذا الفيديو لمزيد من التوضيح. اشكركم على حسن المتابعه. دونك نتلاقاو في التمارين ان شاء الله. شكرا على حسن المتابعه ودمتم في رعايه الله وحفظه.